هدول اللاعبين محترفين، بس شوفوا كيف ضيعت لهم لعبهم وضيعت لهم الاحتراف تبعهم بأسهل طريقة. فهون كان صاحبه knock، ريفو وراحوا لورا، حميت لهم nade، قلت بشيل فيه واحد knock وبشلهم. فنوكت فيها واحد وقلت اخر واحد لازم جيبه لقطة، بس يا ريت جبته بال M24، جبته لقطة ما بتتصوروها بحياتكم. شوفوا اكل طلقة هون زعجني ليش ما مات، فحميت له السيف، ما بعرف اذا جبته ولا لا. اعطيته اياه pre-fire، انت سمعان بعمرك سيف pre-fire؟ لا تقدموا الفيديو وشاهدوا للنهاية. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا شباب بنات، رجعت لكم فيديو جديد. قبل بداية الفيديو دائما وابدا لا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بداية ما بعرف منين بدي ابلش، بس شكرا من القلب على 100,000 اخ واخت، الله يسعد كل شخص شجعني استمر، كل شخص اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات، كل شخص حط لي like على الفيديوهات واعطاني تعليق تحفيزي، الله يسعدكم جميعا. من لا يشكر الناس لا يشكر الله عز وجل. حبايب، بمناسبة قدومي لل100,000 راح اظبط لكم فيديو face cam، بس والله متردد، ورغم الشغل والصعوبات الحمد لله قدرنا نوصل للهدف، وبإذن الله الهدف الأكبر والأكبر، وبإذن الله راح نوصل مع بعض. فحبايب اعطوني رأيكم بالتعليقات، أكتر تعليق بيجيب لايكات راح أعمله، تمام؟ إذا بتحبوا أطلع face cam أعرفكم عن حالي، او اذا بتحبوا اني ضل هيك شوي بعدين يعني فترة اطلع face cam، اعطوني افكار بالتعليقات. فالله يسعدكم يا رب. وبدي انصحكم نصيحة، تمام؟ اذا انت كنت طالب مدرسة او ان كنت YouTuber او ان كنت بتقدم محتوى، اتجه نحو هدفك، تمام؟ ولا ترد على كلام الناس، كلام الناس لا ينتهي. وخص نص اذا عندك اصدقاء بفشلوك وما بيردوا لك الخير، هدول ابعد عنهم، نصيحة مني إلك عشان تستمر في هالحياة وتنجح. وإذا ما طلعت ترند أول شهر أول شهرين، استمر ولا توقف نهائيا، استمر واعتبر إنه عم يجيك مشاهدات ولا تقطع عن محتواك، وانت الشيء اللي رايده عم تتسلى فيه، يعني بإذن الله راح توصل بالأخير. فالله يسعدكم يا رب، وشكرا، برجع بشكركم عن جد، انتو أهلي وناسي، الله يسعدكم يا رب. حبايب كمان راح اترككم حساسية عرض على البطيء، وبدي اترككم مع game مرتب، شاهدوه للنهاية عشان تستفادوا، واكتبوا لي ارائكم بالتعليقات ايش بتحبوا قدم محتوى face cam، اعطوني تعليقاتكم، تمام؟ وبترككم مع الحساسية عرض على البطيء، وبترككم مع game اسطوري. لا تقدموا الفيديو، شاهدوا ال game للنهاية. الله يسعدكم يا رب، ومشاهدة ممتعة. Form up on me. طاولة وكابتشينو ونسكويه. Watch out! Watch out! Watch out! Help! Form up on me. Watch out! يا وحش. Victory belongs to us.